أزول أزول يا زمان وين مرحبا يسوان إوا قديتي تبان ذا قدي ثمورت نعبر تمورت أوان دينيغ يا زمان وين إيه كلتني ظانو غير دغال ونص la vidéo اشكيت يا la vidéo عندنا كذا la vidéo نتولا ثويا مي روح غار ساسيف بوغ فيفراس صافي فيفراس ني غاش اس نخدم يقايد نسوجد ذا غروم نكوني نقراس اغروم ذي فيفراس نا اغروم من فيفراس كل يوم كل الجهة أمكي تسبي كثباتيد وتوي من كينيا أمكي تسبي. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء أحبائي، نقول لكم مرحبا، نقول لكم نورتوا قناتي، نشكركم على الدعم وعلى التعليقات الجميلة اللي لقيتها في الفيديو اللي فات. نقول لكم شكرا شكرا. تكملة للفيديو الماضي، جبت لكم كسرة تاع الأعشاب الصحية اللي نحيناهم من الواد. هذا نقولوا له فيفراس بالقبيلية، فيفراس نقراس فيفراس. صارفت توايغ تارو تبي براس mais اسمي اسم الصح والله ما زرع اسمو تاع الصح بالعربية ما على باليش. شفت بزاف قنوات يكتبوا ببراس، donc كتبت ببراس، ولا الا عنده اسم اخر قولوا لي. هذه العشبة تشبه للبصل ولا ريحة تاعها كيما ريحة تاع البصل، عندها ريحة قوية بصح صحية. ذاكي غير من فيفراس نكوني غوث وحدة سي قصدنا نو الحميسنا الشليطة كل يوم كي سيقار وكل يوم كي تيسبويداني وكل خام امي كي سبوين كي نسبوي la façon ياكي انا la méthode ياكي شوي غير فيفي يفيفي اللي سنا في الدواله يفيفي مي حاقر كليا سيسينا ثلاث زعما فيفراسني ذا كذا وندينيغ خاطر وندينيغ جور اي وقت باش هي توجد الشطح كان وساغالا تصنا الوقت صافي غنخدمها ستازيا ذاكي زعما في فراسني تزرا وكذا يتفان تزرا ميم كيس خدمها سردغ ثوك يزما خدام شطوح راني غاسكري بوفري ون امزوغي فكنو غيقبرارا و تجي ختي وكني غادي فرو هو ماننينس سلمي حني اذا سارع. هنايا كما شفتوا قطعت غسلت هذيك العشبه نظفتها مليح، نحيت لها كامل الزوائد، نظفتها وقطعتها قطع صغيرة، درت لها شوية ملح، حطيتها في جه باش هكذا يهبط كامل الماء اللي فيها، وزدت لها عشبه باش هكذا ما تنضرناش في المعدة تاعنا كي ناكلوه. قرنصه مزوقيف بالعربية تاني ما على باليش كيفاش يسموه، سمحوا لي. في فراس ناري خذي الجهة donc غياتي في فيني مي تشوي غاك الطوماطيش نيا يزماغ كذا مشطوح ذاكي غونديني غوني سان mixeur يصدق mixeur شو هزات ثلا ميحا ما يغايا وند la purée او نتي ديك كان نكينو في غد coupe légumes كي ثاكي تينا يدم les légumes وفي تقدم très bien ثقضا مليح خير من الموس خمعتي déjà ثيك التعدان و ثيك التاكي عاود غاز دي وكان توا يمكن بليك فيها مليح ونكزو surtout surtout إشليطه يزمارت très bien ترقاق سيسينا ترغى في مقيت نع في مرميط نداوني هو ارث الشطوح نزيتو زمون كان غاسيو تيشيرت قيا غير في فيني قفيا كذ تيشيرتني سيسينا ثورة ديك زعما طوماطيشاكي واستراغ عرف مرميطني. حبيباتي هنايا الحميس تاعي كيفاش انا الطريقة تاعي كيفاش نحضره. قطعت هذاك الفلفل بعد ما قشرته bien sûr نقيته كامل الزريعه هذيك، قطعته بهذه الاله اللي تقطع مليح مليح. ومن بعد كي قطعته كامل زدت له وحده ثوم سنينه ثوم رابيتها، درت له شوية زيت الزيتون خليته يتقلى ما بيت نقطع الطوماطيش. الكمية حسب افراد العائلة، انا درت على حساب الافراد تاعي العائلة تاعي. هنايا بعد ما حطيت هذاك الفلفل والطوماطيش يطيبوا درت لهذاك العشبه تاع فيفراس ما حققتك سيفاسني وكلا دفن ومني خاطر déjà بورتيد سكواسيف donc سايا من مليح صافي حوايج غير غتجا غتعطي مليح اتابزاو كاسيفاسني وكنا دفغن ومنني غير نديك سواكني وسرنو على غمان ما دي حضارة سراغ اولا. اولا نستخدم غذاكي ذا نرقاق السميد اللي نستخدموه هنايا سميد رقيق. كما كنت تشوفوا انا درت هذا الماركة يجي مليح ويجي بنين كي ناكلوه. صافي ذاكي استخدم على ماركة هي وستخدم غوران ارقاق. سيتينا ذاكي كمية كنيوني هو لانو قادي سيتارانا راه الزيت ذاك غير شوية السكر باش يديب الزكوار اري غاس الكاس القهوة الزيت ذايا كي كان يسارع. سيسينا ذاكي وانا نحمية ديال الزيت وثلاثة الزيت كل يوم ام كيبغى ناكل الجهة ذاني غنمشي تسباي كيني كي تسباي سيزيك ويتسد خفيف وي شحال من يدي فكا خاطر سامية حبيب راس يا غمان صافي حوايج غاس انو غمان مسالة غابرن. هنايا شوفوا كمية الماء اللي خرجت من هذه العشبه كي عبزتها بيديا. هنايا ما نزيدولوش ولا قطرة ماء تجي صحية بهذه الطريقة، خاطر لو كان نزيدولو الماء حتى البنه تاعو تروح له كامل. donc نديرو سميد غير بشوية ذاك سترا ولا سياقي سياقي ثورا وين يسنن اثنا ديال خاطر يويف مذويضنين surtout المبتدئات. المبتدئات ننصحكم تديروا كل ما تديروا حاجة تديروها بالعقل باش هكذا ما تخسرلكمش. لكن تخترارا خاطر ما تخسر الحاجة باش تصرا كتيفيض وتتفغ على الفنينس امك ديال الصح ما يوت بعض la méthode سياقي. صافي هذاك غادي نبداو غادي تسالغ اولا سياقي سياقي حالا ما ثمية الكل متتويا مثل النجمة اتميسق كان شي طاح داك فوس لينا اتحبسم اولا. حبيباتي هنايا تزيدوا السميد غير بشوية كي تشوفوها خلاص نشفت قريب نشفت من هذاك الماء تكون طرية تتلاصق غير شوية في اليد باش هكذا كي طيبوها تجيكم طرية. لو كان تكثروا لها السميد تجي قاصحة وما تجيش بنينه، تجي معجنه صافي تجي بزاف فيها السميد. حنايا الفائدة هنايا هذوك الاعشاب اللي فيها لازم ناكلو الاعشاب ما تجيش السميد ذاكي الفايدة ما نتش تحشيش ونسترا اولا صافي ذاكا ونق اثنا مكي قد الصوتي ما يقرا اتي ثقور ميح ميح ايوا كني غادا وندفع فيها ذاكي ثورا غاشي ميترا الزيت خاطر تيرمو تميسا هكاكيا ما استرم الزيت سفلى toujours خدمة الزيت وزمور استرم الزيت سفلى donc تنجمايا الكلي ثايساق ثني تيساق وتروح هذه روحكم يسقني ودفع ليس السفلى. هنايا حبيباتي الفائدة من هذا الزيت اللي نحطوها فوق هذا الكسرة باش تجي lisse lisse ملساء من الفوق وتروح كامل خاطر تكون تتلاصق كي نديروا لها الزيت تولي ملساء تولي شاده روحها voilà. ومن بعد هكذا نجمعوهم كامل نسلموهم ومن بعد واش نديرو نمرمدوهم في شوية سميد. قلت نمرمدوهم في شوية تاع سميد باش هكذا كي نيطاليوها ولا كي نفتحوها ولا نحلوها تجي تتحل بسهولة. ذاكي ثورها ميتقارصغا كوني غاو نسنا شوية نزيد سيسينا تنسى داك كورا رقاق ايوا كي ناخد السهيت باش بها نيطاليا كلا تنفتح ادفاغ اشكيت تيمدوار توثقا هذو كلها. اثن كيني غام كي تتوجد كونوي ماشي كونوي كل جهة امك de toute façon زيك ماشي كي تسبويا mais سميت سيا كي تعجبيا donc سبويارت كان كايا صافي سيما نلحو سيما دنتاوي ثيموسنيوين سيما انحفظ. اثان داك تدمغ يوث يوث سينا اتيطاليغ كل يوم داك كيفغا لانو قادي تيحميان تيسوزر شوية لانو قادي تيحميان تيخدم تيرفاثين لانو قادي تيخدم ندا تيمدوار ثابري تبينت نكيني وكي فحال الوقت حمية تخمغ تيمدوار ثافتيكلت وتبيغ تابري ما ثب تيرفاثين صافي ذاكي كل يوم ذي خدم كيفا. المهم ما داوض مار ذاكي تبويم كانت الصحنية تبويم la pâte ني تاع يوسيمت la reste كل يوم نقرا سيزيك سيزيك هذه فنان كنيسي هو خاطر سيما الحون تنويفون د الحوايج صافي عاشو يا قان كاردي على base وكني يا صينا غير تروحو يارا ناغ اين كني عاد جن الجدود نا غير تروح خاطر ماذا تموديفيا تموديفيا اين كني عاد جن الجدود نا غادي يروح donc يا قناغ صافي انا كاردي الصحني ومن بعد سينا هاينا النظام نخدم كني غير هو. حبيباتي هاي لك الكسرة تاعي بديت نسقم فيها، بديت هنايا كل واحد يديرها كيما يحب، الا حبيتو ترققوها بزاف ولا كل واحد كيفاش يحب، الا حبيتو تقطعوها كل واحد يوجدها. المهم في العجينة كيفاش وصلتها الى هذه المرحلة. donc انا حنايا ما نحبوهاش غليظة بزاف، رققت كيني ما خدمة هكاكي حوايج كي وتحمي غير طبع كان تعضض حمية غتقعد غا كلي ميم ياريا فنو حمية غا نوايا شاريين كلي تسيغ ماكسيموم امي كي يدفع تيمدوارت او ميم طون غدفع وتشري يوك سياريا فذاكي غير شوية نزيد سفلى وخمغات كان كاورن وكنا تحمي غاس وصيني ما ثويا غا كني سفلات نا غتمسي كل يوم امكي سيقا ثلاثي دار فذا غار بلونش ذاكي وكنا تاوي غار صفراح وتسبان كنيا حمية غتسبان فرح بوكي وتفغد فنينث وثيها. حبيباتي هنايا كي سقمتها كامل درتها مدورة الله الله، درت لها شوية زيت من الفوق. هذه الاضافات انا نزيدها، الا ما حبيتوهاش ما تديروهاش. هنايا درك نديها باش تطيب. وهذاك الحميص تاعي هنايا بدا يتشربه كامل هذاك الماء، نخليه حتى تقعد ولا قطرة ما فيه. صافي ذاكي اغرو ما يتسبا الحميص ني غاثن قريب ذي تسوى منهن قريب سكفونا مثويم تقولت حاشا الزيت ني داكس سيسينا اثي ديك وستام شوية زيت وزمور سفلى ذاكي غاثن القيفه اغرو مني واحد تاسع واحد الدواره عندها يخص بوين هذا سكمية. مثلا كلشي وجد اغرو مني غيبا الحميص ني يبا ثورا غتقادغ وكلي وسراغ شي طوح الزيت والزمور سفلى خاطر نكون نتحميس نكثر زيت والزمور ونتحميس انا كومبانيا ستملايين سوفتيين ويتفعد دفنين ذاكي غسالغوك الزيت والزمور سفلى واديك زعما غرو مني اتوايم امكي دفاع. هنايا حبيباتي كلش واجد، الحميص طاب نزينو برك بالبيض المغلي. هنايا نحبو ناكلو هكذا ونديرو له شوية زيت الزيتون من الفوق، ومن بعد نقطع لكم الكسرة تشوفوها من الداخل كيفاش طابت، طابت ما شاء الله. نقول لكم ان شاء الله استفدتم من هذا الوصفة، ان شاء الله عجبتكم. ما تنسونيش برك بالدعم والاشتراك، اللي ما اشتركش يشترك، فعلوا الجرس باش هكذا يحقكم كل جديد. هاوليك الاطباق تاعي كيفاش خرجوا بنان ما شاء الله. شهيتكم في الجنة، ونقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. الثاني هي غادي زعما غرو مني هو توي ما كيتفاع سي اخي يفقد اشكي نكوني غاكيد نسوجد اغار من النغم اللفظي امان في فراس وتفغان دفنينيث. هذا ونديني غا كندي الجنة كريت، هذا ونديني غا كندي لامان في ثلويث على فيديو نظام ان شاء الله ما يبغاو حنين. باي باي.